تعال ولك تعال، انت سايب ما تشتغل، راح اوديك يم خالو عتشوب خلي يشغلك بالمعرض. تعال خالو عتشوب حبيبي، عندي هذا ابني سايب ويدور حلوين، شغله يمك. ولك عم راسك مو تدلل، هذا ابنك مثل ابني، واليوم اشغله يمي واخليه ينظف سيارات واحسب له راتب شهري حلو. عمو عتشوب اعرف انت ما تقصر، هاي ابني خليه يمك يشتغل وانا راح اروح، تمام؟ يلا ابني روح يم عمك عتشوب، يلا يلا روح اظل يمه. Thank you بابا، انت يجيب شغل. ما عليك حبيبي، انت مثل ابني، وهسه انا راح اروح، انت نظف السيارات هسه اجيب شغلات واجي. مكنها لك، يلا خلينا نروح اجيب شغلات واجي. ولا هذا بابا روح، انا لازم بوك له سيارة، اول ياخذ هذا السيارة، اركب سيارة روح. بعدين يرجع هذا خذ السيارة، ولا سيارة هذا حلو، اخذ هذا، وهذا بعد حلو، اخذ هذا السيارة، وخذ هذا السيارة. الحمد لله خلص خرجته. هاي وين السيارات؟ المعرض ما تنباك، المعرض ما تنباك.